نشوف كده السؤال ده مع بعضينا. all of the following can be used to treat elevated intracranial pressure except. فحطيت لي مجموعة حاجات زي ال elevated ال head of the bed مظبوط بيستخدم. place a ventricular catheter مظبوط. mannitol bolus ممكن تساعد في تقليل ال elevated intracranial pressure. hypertonic saline intravenous، كل دي محاولات بتتم، ولكن الجلوتاميت انتاجونست هي دي اللي 100% ايه غلط. هو بيدور ايه؟ كل دول ترو ايه ما عدا واحده. جلوتاميت انتاجونست دي الحقيقه استخدمت اساسا اكسبيرمنتالي الى الان بدرجه كبيره في محاوله منع الستروك الاسكيميك اكتر منها ايه في الريزد انتراكرينيال بريشر. دي بتعتمد على ان في ريسبتورز معينه للجلوتاميت اسمها ان ميثايل دي اسبارتيت ريسبتورز، وجدوا الانتاجونست ليها دي ممكن تمنع البرين دامج في حالات الايه البرين اسكيميا. ملهاش دخل خالص بالانكريز انتراكرينيال بريشر، اللي هو لو حبينا نفتكر بيبقى فيه بابيليديما، شايفين الاوبتيك ديسك عامل ازاي كومبيرد لللاين الكلير الجميل ده بتاع النورمال ايه اوبتيك ديسك ده، شايفين هيز ازاي، وفي يبقى دي ايه بابيليديما ايه واضحه هنا كومبيرد للنورمال. فزي ما ذكرت جلوتاميت انتاجونست ورك باي انهيبيتنج الاكتيفيتي بتاع الجلوتاميت ريسبتورز، ومنها نوع اسمه ان ميثايل دي اسبارتيت ريسبتورز. researchers have shown using animal model that inhibition of N-methyl D-aspartate receptors can result in potentially improved motor function في العيانين ممكن الاسكيميك ستروك وممكن باركنسونيزم، وبدأوا يستخدموها برضو في علاج الدبريشن، ولكن ملهاش أي علاقة خالص بموضوع elevated intracranial pressure. دي اكسبيرمنتال لدرجه عاليه قوي في حالات الايه الاسكيميك ستروكس، وبيحاولوا في الباركنسونيزم وفي الدبريشن من خلال الانتاجونيزم للجلوتاميت ريسبتورز على الان ميثايل دي اسبارتيت ريسبتورز. هنا عندي 8-month infant is brought للاي ار by his parents. He is having episodes of abdominal pain and is just recovering from an upper respiratory tract infection. يعني جاي بابدومينال بين بعد upper respiratory tract infection. دايما في طفل صغير لما يقول لي القصه دي ابدومينال بين بعد respiratory tract infection افكر في احتمالات متنوعه، منها الانترسبشن بيحصل ان هو الليمف نودز بتبقى انلارجد بعد الانفكشن، ومع موفمنت الامعاء بيحصل احيانا موضوع الانترسبشن للاطفال دول اللي معرضين له. He seems well in between but then suddenly seems to be in pain and looks pale. He has vomited several times. يعني داخل في يبدو intestinal obstruction، ومن الشوك بدأ يبقى فيه pallor all of a sudden. On questioning he has not passed stools for 24 hours. يعني دي absolute constipation بعد abdominal pain في infant بعد respiratory tract infection، دي common جدا وتيبيكال للانترسبشن. مفيش بروجكتايل فوميتنج بتاع البايلوريك ستينوزيس. ابندسايتس مش ملهاش دخل بالابسوليوت كونستيبيشن، دي صعب قوي تحصل وملهاش علاقه قوي بالابر ريسبيراتوري تراكت انفكشن. الجاسترونترايتس هتعمل دايريا مش ابسوليوت كونستيبيشن كده. فالحقيقه هو الانترسبشن هو اللي بيجي في الاطفال الصغيرين بعد ما يحصل انفكشن، وكرياكشن من الليمفاتكس وحركه الامعاء نفسها، الليمف نودز تبقى انلارجد. حركه الامعاء في الاطفال المعرضين ممكن يحصل ايه لوب تدخل ضد يعني جوه الثانيه تعمل ايه انترسبشن. فالوصف ده تيبيكال بتاع حالات الايه الانترسبشن في الاطفال. هنا هوت عندي بعد كده هذا السؤال. 70-year-old woman presents with a 2-month history of anal pain and itching. More recently, she had been having some fresh bleeding and mucus discharge per rectum. يعني واضح عندها anal pain و itching و mucus و blood وسنها 70. On examination, there is an irregular tendal ulceration عند the anal margin, which appears to be extending into the anal canal.
يعني كمان في ulcerated mass. مع الأعراض دي في سن 70 الحقيقة أول حاجة تيجي في البال اللي هي إيه؟ موضوع الانال كارسينوما، لازم توضع إيه في اعتباراتنا. في سن ال70 مع الريجولار ماس وتندر والسريتد معذره، وفي بلاد وفي بيوكاس وفي انال بين وإتشن، كل دي اعراض ايه؟ انال ايه كانسر ممكن نلاقيها. عندي هنا سؤال 25 years old with recently diagnosed ulcerative colitis is started on mesalamine after a recent tapering of high dose steroids. 2 weeks later, he develops severe pain in his epigastrium, which radiates through to his back. واتفقنا pain epigastrium radiating للباك بنفكر في ايه؟ pancreatitis بفكركم. What is the most likely diagnosis؟ أنا أحب كلمة most likely لأن ما أقدرش أشخص نهائي من مجرد كده. فهنا حاطط مجموعة حاجات، وزي ما قلنا البين radiating to the back ده بتاع acute pancreatitis. طب هل العيانة دي لسبب ما فعلا تم اختيار الإجابة acute pancreatitis في سبب معين يخليها مور كومن في الحالات دي؟ نعم، الهاي دوز ستيرويدز نفسها اللي كانت بتاخدها ممكن تؤدي البنكرياتايتس، والميزالامين بالسايد افكتس بتاعته بنكرياتايتس. فبص لو بتاخد يعني في ادويه زي الاذاثيوبرين، بريدنيزولون، والميزالامين دي بتتاخد في الانفلاماتوري باول ديزيز، كلها بين امبلايكيتد انها بتعمل اكيوت بنكرياتايتس. وهنا الاكيوت بنكرياتايتس ساعات يبقى معاه ساينس اوف لوكالايزد إلياس ايه في منطقه البنكرياس، الانتستين مش عارفه تتحرك تجمع جاز، ويبدا ايه يبان فيها ايه لوكالايزد ايه إلياس في اماكن قرب البنكرياس، ممكن تبان في البلين اكس راي. عندي هنا السؤال ده which of the following statements about head injury and concomitant hyponatremia are true؟ الحقيقه في الهيد انجري والهايبوناتريميا دي تمشي مع one of the cause of syndrome of inappropriate ADH production اللي هو head injuries. head injury بتزيد ال ADH يسحب ووتر يعمل ايه؟ ما يسمى concomitant hyponatremia او ايه hyponatremia نتيجه dilutional يعني hyponatremia. فهو هنا بيوصف بيقول which of the following is true؟ there are no primary alterations in cardiovascular science. كلام مظبوط الحقيقه، هي مش اساسا كارديوفاسكولار، حتى ما فيش ايديما بيبقى لان بيزيد الرينال بلاد فلو من الهايبرفوليميا، فبتوش الصوديوم برغم ما بيبقاش فيه ايديما، وفي نفس الوقت ما بيبقاش فيه هايبرتنشن عشان الصوديوم واطي، فما فيش اولتريشن في الكارديوفاسكولار ساين. فعلا هي دي الاجابه النموذجيه بتاعه هذا السؤال اللي هو هيد انجري وكونكوميتنت هايبوناتريميا اللي هي سيندروم اوف inappropriate ADH production، وتيبيكالي نو ايديما ونو هايبرتنشن معاه لان ما فيش صوديوم، وبيبقى دايليوتد وفي ناتروريسز نتيجه الايه الهايبرفوليميا اللي حاصله. سيندروم اوف الابروبريت اي دي اتش دي ممكن تحصل مع حاجات كتيره، يعني منها ايه؟ اي برين دامج او تروما، دراجز، مالجنانسي، هايبوثايروديزم ممكن تبقى احد الاسباب. فكل دي اسباب للسندروم اوف inappropriate ADHA production، ولكن هنا كان جايبها في كونتكست ايه؟ هيد تروما. ونكمل بقيه الاسئله مع بعض.